تصحيح: زعم إرهابي داعش والقاعدة أنهم لا يكفرون مرتكب الكبيرة فليسوا خوارج. فيقال: أولا، من كفر المسلمين بغير حق واستحل دماءهم فهو خارجي وإن لم يكفر بالكبيرة، والتكفير بالكبيرة كان مجرد وصف زائد لازم الخوارج الأوائل، ومن انطبقت عليه الأوصاف التي من أجلها وصف الخوارج بهذا الوصف أخذ حكمهم، وهو الخروج على ولاة الأمر مرورا بالتكفير وانتهاء باستباحة الدماء والأموال والأعراض. ثانيا، تكفير أولئك الإرهابيين لعموم المسلمين لأنهم ليسوا على منهجهم الضال أعظم من مجرد تكفير مرتكب الكبيرة، فهذا الفكر الذي كفر عموم المسلمين قد شمل بحكمه التكفيري مرتكب الكبيرة وغيره،